Salam alaikum, marhaba bikoum, في هذا الفيديو إن شاء الله. Donc on va traiter les effets de commerce. On va commencer par une petite définition et rôle des effets de commerce. Donc, les règlements entre entreprises s'effectuent généralement au moyen d'effets de commerce. Ces derniers ont l'avantage d'être à la fois des instruments de paiement et des instruments de mobilisation de créances. يعني هما وسائل الأداء زائد il permet la mobilisation يعني كيتحركوا هاد لا créance il peut se mobiliser غادي نشوفوا كيفاش شنو هما الطرق اللي كنديروا. Donc c'est quoi un effet de commerce? C'est un titre négociable représentant une créance payable à court terme et mobilisable. OK? Un titre négociable يعني ممكن هاد لو تيتر يعني هاد الدوكيمون ممكن ان نبيعو. Il représente une créance payable à court terme وكيمثل ليا واحد الدين المدة ديالو قصيرة. واللي قلنا في التعاملات التجارية كتكون حد أقصى 90 يوم. Les deux types les plus utilisés. Donc الأنواع ديال les effets de commerce كاينين جوج هما الأكثر شيوعا الأكثر استعمالا هي la lettre de change et le billet à ordre. Donc c'est quoi la lettre de change? Ou bien on l'appelle aussi la traite. Donc كنسميوها la lettre de change ou bien la traite. باللغة العربية كنسميوها الكمبيالات. C'est un écrit par lequel un créancier appelé tireur يعني واحد الوثيقة اللي من خلالها le tireur ou bien le créancier ou bien le fournisseur demande à son débiteur كيطلب من le débiteur شكون هو le débiteur هو le client on l'appelle le tiré de payer la somme due à l'échéance باش يخلص المبلغ المستحق خلال الأجل المحدد اللي هو l'échéance soit à lui-même soit un tiers appelé bénéficiaire. يا إما غيخلصو هو نيت يخلص هذاك لو فورنيسور يا غيخلص شخص آخر. دونك في هذا الشيما غنوضحوا المسألة. دونك عندنا الفورنيسور باع السلعة لهاد الكليون. اوكي مين باع ليه السلعة دونك قال لي غادي نعطيك واحد ليفي دو كوميرس باش نثبت هذا الدين هذا. اوكي شكون اللي غيصوب هاد لا ليتر دو شونج؟ غيصوبها الفورنيسور غادي يعمر المعلومات الخاصة بها. شنو هاد المعلومات؟ المعلومات كيكونوا خاصين بالفورنيسور معلومات خاصين بالكليون المبلغ يعني كنسميوه لا فالور نومينال ولا المبلغ اللي خصو يأديه الكليون زائد الاجل اللي هو ليشيونس. هاد المعلومات كاملين كيكونوا مكتوبين زائد كاين واحد الخانه خاصه بلو بينيفيسيار. هاد الخانه اللي كتكون خاصه بالو بينيفيسيار تقدر تكون فيها مكتوبه السميه ديال الفورنيسور ولا اوتر بيرسون. اوكي دونك لو فيت ان ملي كيصاوب هاد ليفي دو كوميرس كيصاوب هاد لا تريت ولا كيصاوب هاد ليتر دو شونج وكيعطيها للكليون هنا كيعطيه الامر il donne l'ordre à son client de payer à l'échéance باش يخلص في الوقت المحدد لا فالور نومينال هذيك لا سوم اللي تحدثنا عليها. لمن غيخلصها؟ يا غادي يخلصها الفورنيسور لوي ميم اللي on l'appelle le tireur ولا غيخلصها لune autre personne. هاد l'autre personne on l'appelle le bénéficiaire. تمنى تكون الامور واضحه. نزيد واحد الاضافه ان هاد الدوكيمون فاش كيصيفطو الفورنيسور كيصيفطو لو كليون كيقراه سي لي داكور كي سينيفي هاد لا سيناتور او لابيل لاكسبتاسيون. دونك باش كيكون عندها قيمه هاد لا ليتر دو شونج اي دو تيتر اكسبتي بار لو كليون ستكون سيني كيسني في الاصليه كيرجعها لو فورنيسور والكوبي كتبقى عند الكليون. ديما الشخص المستفيد هو اللي كتبقى عنده الاصليه. دونك الا كان غادي يخلص الفورنيسور غترجع للفورنيسور اوكي ولا كانت غترجع للبينيفيسيار. دونك الا كان هو المستفيد الاخير هو لو بينيفيسيار دونك غتبقى عنده الاصليه. ديما الشخص اللي غادي يستافد من هذاك المبلغ هو اللي كتبقى عنده الاصليه. اوكي دونك هذا من جهه. شوفوا لو بيا اوردر. سي كوا لو بيا اوردر؟ حتى هو سي ان دوكيمون. مرحبا. هاد لو دوكيمون شكون كيصوبو؟ هنا كيصوبو لو كليون. سي ان écrit par lequel un débiteur appelé souscripteur. لاحظوا المصطلحات. بالنسبه للمصطلحات هادو مصطلحات قانونيه واللي كيتستعملوا في لي زيفي دو كوميرس. نرجع لا تريت ولا ليتر دو شونج كنا كنقولوا لو تيرور لو تيري. on dit que le tireur tire le tireur يعني الفورنيسور tire une traite sur le tiré يعني كيعطي هذاك لا ليتر دو شونج كيعطيها للكليون il donne l'ordre كيعطيه الامر
باش يخلص هذيك لاصوم اللي مكتوبه في هذاك لا ليتر دو شونج، ويخلصها امتى؟ في هذاك ليشيونس يعني الاجل المحدد. لاحظتوا المصطلحات لو تيغور، لو تيغي ولا تريت. كندوزو للفيا اوردر، سي ان écrit par lequel un débiteur appelé souscripteur يعني الكليون هذا كنوليو نسميوه لو سوسكريبتور، هو اللي كيصاوب دابا الفيا اوردر وكيصيفطو لمن؟ كيصيفطو للفورنيسور. اوكي، هنا ملي كيصيفطو للفورنيسور شنو كيعني؟ كنقولوا لو سوسكريبتور سونغاج دو بايي à l'échéance la somme due، يعني هو كيلتزم باش يأدي المبلغ في الوقت المحدد اللي هو ليشيونس. وهذا الفورنيسور ما كيبقاش سميتو فورنيسور، كنسميوه لو بينيفيسيار. هادشي اللي مكتوب هنا، c'est un écrit par lequel un débiteur appelé souscripteur s'engage à payer une somme d'argent à une échéance donnée à son créancier appelé bénéficiaire. نتمنى الامور تكون واضحه وعرفتوا الفرق ما بين ليتر دو شونج وبيا اوردر. هما اهم انواع لي زيفي دو كوميرس. لي تيب واش كاين شي نوع اخر من لي زيفي دو كوميرس؟ وي il existe mais les plus utilisés يعني الاكثر استعمالا هو ليتر دو شونج et billet à ordre. ندوزو لو رول. c'est quoi le rôle des effets de commerce? كنقولوا le rôle des effets de commerce c'est un moyen de garantie de la créance à l'échéance. بمعنى les effets de commerce sont soumis à des règles juridiques très strictes. يعني انايا فاش كنتوصل يعني نحاولوا نشرحوا ببساطه شكون اللي كيصوب لا ليتر دو شونج؟ كيصوبها الفورنيسور كما قلنا ياك. رجعنا كيصوبها الفورنيسور كيعطيها للكليون بور لا سيناتور، كيرجع ليه الاصليه وكيخلي عنده كوبي. اوكي، انا دابا انا هو الفورنيسور، غتبقى عندي هاد الوثيقه حتى يوصل الاجل. ملي كيوصل ليشيونس شنو غادي ندير؟ كنتوجه عند الكليون وكناخذ فلوسي وكنعطيه لي في كوميرس ديالو. مفهومه؟ هذا سي ان موين دو غارونتي كيضمنني بانه غادي يخلصني هذاك السيد. واضح؟ très bien. Un moyen de paiement. Le bénéficiaire peut transmettre un effet de commerce à une autre personne, on l'appelle l'endossement. c'est-à-dire هنا كنهضروا على واحد المعلومه اللي سميتها موبيليزابل. ارجع الفوق كنا قلناها هنا كنقولوا ces derniers ont l'avantage d'être à la fois des instruments de paiement et وسيله اداء زائد instruments de mobilisation de créance. كيفاش موبيليزاسيون دو كريونس هي اللي غادي نعرفو هنا. مثلا انا هو الفورنيسور قلنا عمرت هذاك لي فيت كوميرس عطيته لو كليون صنا فيه رجع لي الاصليه. دونك انا واحد الشخص اخر نعتبر بان هذا الشخص اخر هو هذا كيسالني فلوس. دونك غادي نشد هذاك لي فيت كوميرس وغادي نكتب في الظهر ديالو veuillez payer contre cet effet à l'ordre de monsieur Flair. donc veuillez payer à l'ordre de monsieur Flair. دونك شنو درت؟ عطيت الامر لهذاك الشخص بانه غادي يخلص ان اوتر بيرسون ان نوفو بينيفيسيار. فهمنا؟ هذه العمليه كتسمى لوندوسمون. غادي نعاودو نشوفوها اون ديتاي، او بالعربيه كنسميو التظهير. وكتكتب في الظهر ديال هذيك الوثيقه الاسم ديال الشخص اللي غيستافد من هذيك لاصوم. ومن بعد لو troisième rôle on dit un moyen de financement. كيفاش un moyen de financement؟ يعني l'entreprise présente l'effet à la banque en vue d'avoir la liquidité avant l'échéance. remise de l'effet à l'escompte. donc هذه الحالة الثالثة اللي غادي نشوفوها إن شاء الله هي remise à l'escompte. c'est quoi remise à l'escompte؟ يعني أنت محتاج للسيولة قبل l'échéance. شنو كدير؟ كتدير داك لي فيت كوميرس وكتبيعو لا بنك ديالك. هادشي غادي نعاودو نشرحو يعني بالديتاي ان شاء الله ملي غادي نوصلو ليه. نتمنى ان تكون الامور واضحه بالنسبه لكم.